خسارة كبيرة للجزائر، خسارة كبيرة. راهم يروحونا رجال اللي كما قال قادوا البلاد هذه. واش نقول؟ نقول الرحمة الرحمة الرحمة، هذا واش نقول. انا راني جاي من العين الصفراء ولاية النعامه، جايين باه نحضروا الجنازة نتاع القائد نتاعنا، ربي يرحمه. حنا بغيناه ووقف مع الشعب الجزائري مع الحراك، وربي يرحمه ان شاء الله، والله يصبرنا عليه. بكينا عليه والله، بكينا عليه، ما نكذبش عليك والله بكينا عليه. يعني خدم البلاد، خدم الحدود. وانا بالنسبة لي والله العظيم غير صح زعيم ورجل عظيم، وعد قال انا يعني وفيت امام الله عز وجل باللي نشد البلاد، وقطرت الدم باللي ما طيحش في البلاد، وهكذا كان الحال.